قبل ما نبدأ عايز أسألك سؤال يمكن عمرك ما فكرت تقوله لنفسك. هل لسه مسيطر على دماغك ولا دماغك اللي بقت مسيطرة عليك؟ لو السؤال ده لمس حاجة جواك يبقى الحلقة دي معمولة عشانك. كم مرة حسيت ان دماغك مش سايباك في حالك؟ فكرة تجر فكرة، صوت عالي، خوف مش مفهوم، ووجع يرجع لك فجأة من غير ما تديله إذن. خليني أقولك الحقيقة اللي يمكن محدش قالها لك قبل كده. مفيش حد بيتعب قد الشخص اللي عقله مش بيرحمه، ويمكن انت تكون واحد من الناس دي. لكن خد بالك من ده كويس قوي، مشكلتك مش في التفكير، مشكلتك انك بتصدق كل فكرة كأنها حقيقة وبتسلم ليها المفاتيح من غير مقاومة. وعشان تبدأ ترجع تمسك نفسك اسمع ال3 خطوات دول وجربهم النهاردة قبل بكرة. 1. اسأل الفكرة فين الدليل؟ لو ما لقيتش دليل يبقى مجرد خوف مش حقيقة. رقم 2. اكتب الوجع، اكتب اللي مضايقك على ورقة، محدش هيشوفها، بس لما الكلام بينزل على الورق بيخسر نص قوته. رقم 3. هدي جسمك، شهيق 4 مرات، زفير 6 مرات، كررها 5 مرات. هتلاقي في حاجة جواك بتترتب من غير ما تبذل مجهود. وبصراحة في جملة لازم تسمعها، التفكير الكتير مش ضعف، التفكير الكتير معناه انك موجوع بس لسه بتحاول تقوم. المعالجة الحقيقية مش انك تمنع دماغك تفكر، المعالجة انك ترجع تمسك الدفة بايدك. شكرا انك فضلت تكمل لحد اللحظة دي. ودلوقتي خليني اعرفك بنفسي. انا دكتورة أمنية، معالجة نفسية بالعلاج المعرفي السلوكي والجدلي، ودي كانت نبضة وعي. دمتم بخير ونشوفكم في نبضة جديدة.